قال لي الياء هتبقى في الياء بتاع يغلبون الياء والتاء، والتاني قال لي الياء والتاء هتبقى في اللفظ القرآني اللي يقول سيغلبون مع بعضهم يدوني المعنى على بعضهم. إذا قرأ ردفة اللي هم مين؟ اللي ما شافها خلاص ما هم فشافها يعني ردفة اللي هم ايه؟ الكسائي وحمزة وخلف العشر على ترتيب الشيء اللي هم أهل شافها. سيغلبون يحشرون. حرروا دماغكم شويه. يقول سيغلبون يحشرون ردفة، والتاني قال وفي يغلبون الغيب مع تحشرون في غيب. انا بقول لكم مين الافضل. انا بلخص كده. وانا بلخص كده. هو جاب اللفظ بتغييره جاهز، انما هناك هو فهمك يغلبون قولها بالأول. يعني هو قريب من الكلام بس هو عايز يترجم بس. كلام الشيخ قال عايز يترجم. حد يترجمه؟ وانا استغنى باللفظ عن القيد. جدع. ايوه هناك تمام. هناك اتى بالقيد الغيب. قال لك اقرا بياء الغيب. الباقون بتاء الخطاب. سيادتك وايه اللي يعود عليه؟ ايه اللي يعود علينا من الهيئه دي؟ اما اجي اشرح الناس الشاطريه او لو قرأ فلان وفلان تمام حمزه والكسائي ومعهم الدكتور خالد العاشر بياء الغيب من القيد. القيد اللي هو عليه. طب لما اجي هنا بقى في الطيبه اقول ايه؟ قرأ حمزه والكسائي وخلف الفعلين سيغلبون ويحشرون بياء الغيب من الاطلاق اللفظي. مش هو قال لك وبلفظ اغنى عن قيديه اطلاق المعنى؟ ده استعمل حاجه اوعى تشرح تقول فلان بياء الغيب والتاني بتاع الخطاب بالضد وما قالش عندك او بياء الغيب من الاطلاق. طب في شرطيه او من القيد ده ايدها اهو تمام. طب قول احسن اللي بيأيد ولا ما بيأيدش؟ اللفظ نفسه. اللفظ يعني ايه؟ اللفظ نفسه افضل من القيد. لا ده مش لفظ ده. لو لقيت نسخه سيغلبون يحشرون قالها كده بالتاء ايضا ما فيش مشكله. ما انا عندي لو القراءه بين الياء والتاء ما انا باخد الياء وخلاص. القاعده مش نطق. القاعده مش نطق. الياء من اللفظ او الاطلاق اللفظي. ياء الغيب فضل ياء الغيب من الاطلاق اللفظي. ايه قالوا لي احسن ان انا اقيد ولا الفظ ولا حسب النظم يساعدني؟ لما الشرطي سؤال باللفظ استغنى عن قيد الانزال هو مدح يعني او قدم النطق اللفظي عن لو واضح يعني. طب لو ما وضحش خلاص لا يكلف نفسا الا ما اتاه. اذا في القاعده اللفظي اختصار. في نوع من الاختصار. في نوع باختصار عوضه ابن الجزري لما اضاف السين. شوف بقى لما اضاف السين اللفظ القراني فعوضها بالاستغناء باللفظ عن القيد. الشاطبي لما استغنى عن السين عوضها بالقيد فثمة تعادل بينهم. الاثنين حلوين. حلوه؟ انت يا مولانا. اذا قرأ حمزه والكسائي وخلف الفعلين بياء الغيب من الاطلاق اللفظي وقرأ الباقون بتاء الخطاب. صعب؟ ايه؟ يرونهم خاطب. برضه يرون. شوف بقى يرونهم خاطب ثنى ظل أتى. سنة ظل أتى أروا يرونهم مثليهم رأي العين. أراها بتاء الخطاب. ترونه الباقون
يرونه عندك قيد خلاص. يبقى ده أرى بتاع الخطاب والباقون بياء بإيه؟ بياء الغيب. صعب ولا سهل؟ خلي بالك لما نيجي يرونهم مثليهم رأي العين. خلي بالك أنت عندك كم قارئ؟ ثلاث قراء قالوا ترونهم بس قراءتهم زي بعضهم. لما اقول لك اقرا ابو جعفر ايوه ترونه مثليهم راي العين. لما اقول لك اقرا ليعقوب ترونهم مثليهم راي العين. اما اقول لك اقرا للازرق نفس الحته نفس الحته ترونهم مثليهم رأي العين. أما تقرأ الأصبهاني الغبان ترونهم مثليهم رأي العين. شفت كده ازاي؟ وهم الثلاث قراء اللي عندي يعقوب غلبان كده. شفت الحته اللي ماشيه ازاي في الكلام؟ يبقى سنه ظل الاتى اقول كده قرأوا بتاع الخطاب ترونهم مع ما يلزمه من تغيير أصوله في الآية. وقرأ الباقون في ياء الغيب. ننقل يلا يا سيدي. رضوان ضم الكسر صفر. ورضوان ضم الكسر صفر وللسبل خلف. وإن الدين فافتحوا إيه؟ رجل. عجيل يا رجل افتحوا يا رجل. أما الشيخ الثاني قال له إيه؟ الشيخ الثاني اللي هو قصده عليه الشاطبي قال ورضوان أضمم غير سال العقود كسره صح إن الدين بالفتح كفر. تمام. يا رجل. أما الشيخ الثالث قال ورضوان أضمم صفر وفي وسان المائدة خلاف وإن الدين فافتح رافدا. ده ابن الجزم. ده بيت نفس البيت ده بعض النسخ كاتبه كده. بعض النسخ كاتبه مكان ابن الجزم كده. ايه رأيكم فيه؟ هنقوله. بيقول ايه؟ ورضوان أضمن صفر وفي سان المائدة أو وسان المائدة خلفه وإن الدين فافتح رافدة. ايه؟ افتح رافد الدين. ماشي. ما في مشكلة. ايه رأيكم؟ أيهما أفضل؟ ولما؟ ما أنت تقول هو إيه الفرق بين الاثنين؟ تفتح ضم الكسر. لا. ها؟ اللي عندك قال الشيخ إيه؟ ورضوان ضم الكسر صفر. هناك قال ورضوان أضمم صفر. ما قالش ضم الكسر. مش كسر. مش كسر غيره. مش ايه؟ مش كسر الراء يعني. هو اصلا ضم. لا ده هو هنا قيد الضم بانه ضد الكسر. بالكسر. هناك ما قيدوش. وانت عندك في القواعد ان الضم المطلق ضد الفتح. الضم المطلق ضده الفتح مش كده ولا ايه؟ ها؟ يعني دي الاشكاليه بين الاثنين. ده ضم الكسر انما دول كانوا ضم وخلاص. باقي الكلام مظبوط. كلام زي بعض. سلم الى خلاف او خلف لا هنا ولا خلف. يبقى لكن قال ده ضم الكسر وده ما قالش قال ضم وخلاص. ايه رايك؟ يبقى ايهما اولى؟ ضم الكسر. ضم الكسر. ان الضم المطلق ضده الفتح وليست قراءة الباقين بالفتح. خلي بالك مع ان بعض النسخ اللي هي الثانيه دي يقول لك ايه؟ وهذا اولى على البيت اللي هو مش مذكور يقول ده احسن. احسن ازاي؟ كيف احسن؟ ده اللي خلاني اقول لك ان هو اللي احسن. لا دي احسن. لذلك كانت معظم النسخ على هذا. انما الثاني مطلق الضم خلاص. طب والباقون بالفتح ليست قراءته بالفتح انما
يقول لك اصل الكسر من اللفظ. نحن لا نلفظ بكسر، نحن لا نلفظ بكسر. وزمان زمان زمان قلت لكم الفرق بين قول الناظم وبلفظ أغنى وبلفظ أغنى عن قيده عند اطلاق المعنى، وبين قوله وفي الرفع والتذكير والغيب جملة على لفظاء القطع. فهل تتذكرون؟ قلنا ان قاعدة اللفظ يعني لها علاقة بالمعنى. مالك وملك دي لفظ، وباللفظ استغني عن القيد إن جلى أي وضح المعنى. إنما ما تقوليش أصل رضوان يبقى فلان بيقرأ بالضم والتاني بالكسر من اللفظ. ما عندناش قاعدة كده، ليس عندنا قاعدة بتقول كده إن تعتمد لفظ الكسر إنه إيه؟ لفظه أبدا. لهذا كان البيت الذي معنا أولى. إنما لابد وأن يكون فرق بين كلام ابن الكسر والشاطبي. عند الشاطبي ثاني العقود ممنوع فيه الكسر قولا واحدا، إنما هنا الكسر فيه خلق. يعني لك أن تقول أي رضوان فيها لشعبة الضم، أو بس كده وزاد له في ثاني العقود المائدة يعني لإيه؟ يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام. هنا ألوز السبل، ألوز السبل خلف، والتاني قال غير ثاني العقود. شوف وجمعا بين الاثنين أعرف إن ذي السبل هي ثاني العقود. إنما الأولى قوله تعالى في الآية الثانية يبتغون فضلا من ربهم ورضوان. ده كان الآية دي مش معانا، ماشي على القاعدة. إذا ويرحم الله الشاطبي حين قال كسره إيه؟ صح، كأنه يحيلني إلى أنه سيأتي لك وجه آخر في الطريق. لكن هو عنده صح الصد شعر، بس ما كان يقدر يجيب يقول لك أي كلمة صح، إنما جاب صح يشير إلى صحة الوجه من طريق الشاطبية، وإلى أن هناك أوجه أخرى صحيحة إن شاء الله افتراها. تمام؟ إذا أي رضوان قرأها شعبة وحده بضم كسر الراء، والباقون بكسرها، وله في سالم العقود خلف بين الضم والكسر. صعب ولا سهل؟ وقرأ الباقون بالكسر، وقيد الناظم الضم لأن ضده الكسر. خلاص؟ خلاف لما ورد في بعض النسخ من اللفظ من البيت الثاني الذي يوهم أن الخلاف بين الضم وبين الفتح. من إن الدين تفتحه رجل يغلبك الكسيد أصلا هو كده. إن الدين عند الله الإسلام. قرأ الكسائي وحده أن الدين عند الله الإسلام. الباقون إن الدين عند الله الإسلام. تمام؟ وفي نفس الصورة في قوله تعالى وأن الله مع المؤمنين. جزاك الله خير يا مولانا. ما احنا شيلنا خلاص بقى. طب خلاص احنا هنتمنى الكهرباء تقطع بقى. جزاك الله خير. طيب في آخر السورة قال إيه؟ آخر السورة هنا بعد ما قتلوا إيه؟ وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. ويكسر وأن الله رم. شوف ويكسر وأن الله رم. الكساء وحده وأن الله مع المؤمنين وإن الله مع المؤمنين، وكل الناس يقولوا وأن الله مع المؤمنين. الشعلوك
فلك أن تميز بينهما أن الدين عند الله الإسلام فتحها الكسائي وكسرها غيره، وأن الله مع المؤمنين في يستبشرون فتحها غير الكسائي وكسرها الكسائي بالمشاهد. حلوة؟ إذا يعني بديك حتى لو ما حفظتش المتن يبقى أنت متخيل القراءتين اللي يقولها بالفتح الكسائي والثانية بالكسر. تمام؟ والباقون الأولى بالكسر والثانية. بس برضه لازم تحفظ المتن. شو برضه يا جماعة؟ انقل. يقاتلون الثاني فز. يقاتلون الثاني فز في يقتل. يقاتلون رقم 2. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون ده رقم 2 أي ويقتلون النبيين بغير حق أدي رقم 1. ويقتلون الذين يأمرون بالقسط. كلام على رقم 2 في نفس الآية. قلها ويقاتلون كما لفظ به. ويقاتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس. ده من ده فز حمزة. الباقون ويقتلون برضه أقول وقد لفظا. خلي بالك هنا بقى اللفظ لأن يقتلون غير يقاتلون، ده معنى وده معنى. مش كده ولا إيه؟ ده من القتل وده من القتال. يعني انت يبقى موضوع اللفظ ده ما هو الاصل. ما هو قال اهو يقتلون في يقتل. يقتلون مالك بس كان ما قالش بقى الملك، ده استغنى باللفظ بس هنا لفظ بالقراءتين. يقاتلون ويقتلون. تمام؟ ده من باب وده من باب. يقاتلون الثاني فز في يقتلون. يعني ايه فز؟ يعني حمزه يقول يقاتلون ولا يقول يقتلون؟ يقاتلون. ما انا عارف انك حافظ انا اجيبها بكلام الشيخ ازاي؟ قول لي ديت مكان دي. قول دي مكان لفظ لا قول لي ديت في مكان دي. مش بقول لك ديت في ديت. خلي بالك انا قلت لك زمان ان قاعدته باللفظ بس انا دي صعبه مش سهله. لما اقول لك قل قال عن شهر مثلا. قلت تبقى قال ولا انت قلت يعني الاولانيه للمذكورين ولا الثانيه للمذكورين؟ خلي بالك. ها؟ ما هي قواعد احنا بنحطها واحنا ماشيين. قل قال عن شهر. يبقى عن شهد دي ولا عن شفا دولت بيقولوا قال ولا قول؟ قال. يعني اقول لك وانا حطيت لها قاعده عشان ما تعبكش. قلت لك اذا جاءت القراءتان متجاورتان وبعدهما الرموز فالرموز للاداء على طول. اذا فصل بحرف جر يبقى الحرف جر يوضح لك مين اللي بيقرا ايه. وضحت القواعد. قرأ حمزة وحده ويقاتل وقرأ الباقون ويقتل. الشاطبي رحمه الله كان جميلا لما قال وفي يقتلون الثاني قال يقاتلون حمزة. ومش كده الوهو الحبر ساد مقتل. فأين الجمال؟ تزكية بقى عند الشيخ. تزكية الشيخ يزكيه على كل حاجة كده بيزكي الوجه بتاعه. يعني في هنا بس سبب مبتلع. في ناس انكروا عليه. ايوه اسمع على انه هاي باي ابدا. ده هو بيشبه سيدنا حمزه بحمزه القائد. خلي بالك
خلي بالك العمليه حلوه.